السلام عليكم ومرحبا بكم في لا دوزيام فيديو في لا شان يوتيوب. اليوم راح نحكيو على لي بارتيسيبون. دونك ابري افوار تيرميني سيت فيديو راح تكون عندكم اون تري بون كومبريونسيون على لي كيستيون سويفونت. ما تنساوش ديرو بوز تديو لي نوت et n'oubliez pas que chacun avance à son propre rythme. Donc نبداو نحكيو على لي principaux participants في المارشي تاع الفوركس. دونك هما اللي بروفوكيو les changements de prix d'une devise, هما اللي configurer le prix des échanges يتحكموا في 80% des transactions sur le marché. شكون هما هاد les participants؟ عندنا les gouvernements, banques centrales, institutions financières, les hedge funds, les spéculateurs ou pour terminer les traders particuliers. Les traders particuliers, il y a 20%, يتحكموا يا ربي 20% في المارشي بزاف جاب لي ربي. تما ما عندهمش ان غران امباكت. حنا لي تريدر بارتيكولي ما عندناش امباكت كبير على المارشي، سي بور سا نتبعوا لي بنك اكسيتيرا اكسيتيرا. نبداو نحكيو على لي بنك سنترال ولي غوفرنمون. كي ولا لي بنك سنترال ولي غوفرنمون هما اللي عندهم تأثير كبير sur le marché du forex. La politique monétaire تاعهم تمثل la vision تاع la croissance تاع البلاد. OK. Il est important donc de savoir زعما تعرفوا l'inflation, la déflation, leur position les taux d'intérêt etc etc. Les taux d'intérêt c'est ce qui détermine la masse monétaire d'un pays et son taux de change à l'échelle mondiale. تما قبل ما ديروا تراد ننصحكم تضربوا طلع على لي زانونس ايكونوميك نشوفوها بلو طار وتمدوا لهم اهميه. باغ اكزومبل لو اف لو بي بي لي اي بي سي نكتبهم لكم فيت في. كما قلت لكم لي زانونس ايكو اللي نمدوا لهم اهميه هما اللي يحكيو على لو اف ام او سي ماشي تي ام او سي غلط، لو بي بي، لو اي بي سي، لي ديسيزيون تاع لي بنك سنترال et le taux de chômage اف ام او سي. نشوفوهم نوريكم كاع وين نلقاو هاد لي زانونس ايكو على خاطرش الكونترير تاعنا حنا لي تريدر بارتيكولي لي بنك ما يديروش لو تريدينغ pour réaliser un profit. عندهم des objectifs différents. نعطيكم مثال، نحكموا لا بنك تاع الجابون باغ اكزومبل لازم تخلي لا فالور دو ين faible parce que l'économie japonaise dépend de l'exportation تاع لي برودوي جابوني للبلدان الاخرين. تما البلدان الاخرين ما يشروش السلعه تاع الجابون لو كان تسقام لهم غاليه بزاف. معناتها كي لا فالور تاع الين تطلع لي بنك جابونيز يشريو دوطخ دوفيز كونتر لو ين باش يهبطوا لا فالور تاع الين. تما كيما راكم تشوفوا ما عندها حتى علاقه مع البروفي باسكو في هذه الحاله ils auraient subi une perte importante. هذا اكزامبل برك يبين باللي لي بنك سنترال il a un rôle dans les objectifs monétaires du gouvernement للبلدان en particulier نقولوا. En gros دوك نوري لكم ان شيما يمثل الاهداف تاع لي بنك سنترال. تما نهاوليك الشيما عندنا اون بنك سنترال ابري هادو هما الاهداف تاعها، هما اللي يخدموا الدراهم، هما اللي يمدوا لوتوريزاسيون باش تفتح بنكه، هما اللي يتحكموا في لي طو دانتيغي اكسيتيرا اكسيتيرا. ماشي هذا هو الكور تاعنا، دافسه تلقاوها في جوجل اذا حبيتو تحوسوا اكثر اكثر. اي ماتنون نجوزو ان اوتر رول ماجور في لو مارشي. عندنا لي انستيتيوشن
financières et les banques commerciales. Les banques داخلين في des opérations de change pour plusieurs raisons. Soit des raisons commerciales, soit pour un usage personnel. Elles traitent une grande quantité de devises étrangères. C'est l'un des principaux acteurs في المارشي. نسموه le marché interbancaire. معلومة. حاجة تانيك لازم نعرفوها هما اللي يتحكموا في لا ليكيديتي du marché ويتحكموا في لا تندونس. باغ اكزومبل كي يكونوا هما كونجي جو فو كونساي نتوما تاني تخرجوا كونجي ما تريديوش باسكو المارشي ما تكونش فيه لا فولاتيليتي اي ما تلقاوش لي زوبورتونيتي بور تريدي. اوكي نحكيو على لي هيدج فوند. كاع لي سوسيتي ولا لي زونتربريز ماجور عندهم مصلحة مع لي هيدج فوند. علاش؟ يبروتيجيو لهم يبروتيجيوهم كونتر دي بيرت امبورطونت. تما شغل دون de l'argent qui sera tradé à l'extérieur. نمد لكم اكزومبل. دوكا انتربريز حابة تلونسي ان بروجي بصح لا بياس باغ اكزومبل توصلها دون كالكو زاني. اوكي تقدر تشريها بالسومه تاع المارشي تاع دوكا بصح من على عام البري راح يقدر يطلع اذا هما حبوا يزيدوا يديروا كوموند ولا حين يشروها تما غاليه. هنا سي لو رول دو دي هيدج فوند de créer un contrat qui permet aux entreprises d'acheter la pièce à un prix convenu. Ok, plus tard afin d'économiser de l'argent. هذا هو le but تاع l'entreprise. تسمى هاد لي سوسيتي يعطوا لهم لي زونتربريز دراهم يتريديو بهذوك دراهم يفون لور بروفي اي لونتربريز نهار تحب تشري لا بياس ولا على عام ولا وقتاش تفهموا في الكونطرا يجبدوا دراهمهم يعطوا لهم دراهم كيما تفاهموا عليهم. هذه اون جلوباليتي الهيدج فوند ومن بعد نزيدو نهضروا عليهم بالديتاي لي هيدج فوند. عندنا ان اوتر اكتور ماجور لي سبيكولاتور. Ok, ils jouent un rôle majeur dans la prévision des tendances pour réaliser des bénéfices. Donc, c'est des investisseurs, les risqués avec une expertise bien sûr. Ils travaillent les banques. بزاف ناس يدخلوا في المارشي تاع الفوركس ويحبوا يتريديو par exemple 50 بير et tout. غلطة هادية غلطة. روحوا لجوجل تسقسوا على لي سبيكولاتور لي بلو سيلابر وقراو حكايتهم وكل واحد كيفاش دار لي بروفي تاعو. كان واحد نسيتو اسمو il a fait je pense il a vendu le livre sterling بعد راهم le GBP il a vendu la livre sterling en découvert liquide كلش et il a réalisé un profit à 1 milliard de dollars في un mois. وكاين واحد اخر خسر 1 مليون دو دولار في ان موا وهلك لونتربريز. هادو لي سبيكيلاتور يخدموا في دي بيرو سبيسيال مع لي غروند بانك. اوكي وانت ولا انت كي تحطوا دراهمكم في البنكه هما اللي يتريديو بها ويعطوا لكم ان انتيغي تاع 1% في العام اون بلوس حراميه ريبه. Pour finir, نهضروا على les traders particuliers. Les traders particuliers هما يمثلوا يا ربي 20% كما قلت لكم من المارشي. ميم با 20% هي ميم با 1% كاع ما نديروها 20%. هما حنايا حاجه قليله نتبعوا لا طوندونس نتبعوا سكي فون لي بنك سنترال لي انستيتيوشن نسيو نركبوا في الموجه. لوبجيكتيف تاعنا بيان سور ماشي كيما تاعهم نحنا سي بور رياليزي دي بروفي ودوك نشوفوا مع الوقت كومون سا سباس كومون فير. كاينه حاجه لازم نعرفوها سي كو كي نوليو دي زاني اون اريير ما كانوش يكزيستيو لي تريدر بارتيكولير سيتي تري كومبليكي. لازم لك مينيموم 1 مليون دولار باش تتريدي.
تعمر بوكو دفيش، ما باليش لاباب خاص، كانت صعيبة بزاف. ومن بعد جات انترنت qui a tout révolutionné. Donc, à quelques centaines de dollars, تقدر تبدا تريدي. tout est centralisé. حاجة سهلت بزاف. Normalement, on a fait le tour تاع هاد la vidéo. شفنا شنو هو لو رول تاع لي بنك سنترال في لو مارشي. شفنا شكون اللي جينير بلوس دو موفمون، وشكون اللي يدير القل تاع لي موفمون في المارشي. شفنا وشنو هو الرول تاع لي تريدر بارتيكولير في لو مارشي. Pourquoi il est important de connaître les acteurs تاع هذا المارشي، les participants هذوما علاش لازم تعرفهم. باسكو لو كان دير من راسك وتبعهم ما تبعهمش، انت اللي راك خاسر. ونجوزو ليها بلو طار، نزيدو نهضرو عليها في الفيديو. والسلام عليكم و à la prochaine.